السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. نتمنى تكون اموركم هانيه. سمحوا لي بزاف على هذا الغياب هذا، راكم عارفين غير مع ملاهي الدنيا من هنا لهنا لهنا، كل نهار كنقول غادي نجلس وغادي نصور فيديو، ولكن الوقت ما كاينش. الحمد لله وصافي. الناس اللي جدادين في القناة مرحبا بكم، انضميتوا للعائلة ديالي الصغيرة، كنعتبركم عائلة. والناس اللي يزوروا القناة اول مرة بطبيعة الحال الا عجباتكم يعني ماشي اجباري، ما تنساوش تشتركوا معايا في القناة، تضغطوا على زر الاشتراك، وعلاش لا تبارطاجيو مع الناس اللي كتعرفوا، لان كما كنقول ديما باقي عندي بزاف ما نعطي، خاصني غير شوية ديال الوقت وصافي. المهم كما كتشوفوا هنايا، كتشوفوا باش نبداو في الفيديو ديال اليوم، غنهضر لكم على هذا الدواء هذا. يعني هذا كنت شريته نقول لكم شهر هكاك، ها هو، سمحوا لي نفتح. ها هو كما كتشوفوه. غادي تقولوا لي خاوي، لانني انا ما قررت نصور لكم فيديو حتى يتسالى هذا الدواء هذا. هتقولوا لي ديالاش هذا الدواء؟ هذا الدواء ديال تساقط الشعر، يعني ديال تساقط الشعر. وبزاف الصراحة قال لك مزيان حتى القشرة، مزيان حتى القشرة ديال الشعر. المهم هاد الدواء هذا كنت شفتو في قناة ديال الصديقات ديالي حسنه ولطيفة، يعني كنت شفتو عندهم. الصراحة كنت déjà سمعت الناس كيهضروا عليه، ولكن هما كنثق فيهم بزاف لان ديما كيعطيو معلومات اللي هما زوينة ومعلومات اللي هما صحيحه. ومن شفت عندهم هذا الدواء دخلت عندهم الخاص، هضرت معاهم، قالوا لي يا مريم على حسابنا غير جربيه. انا الصراحة ما كنتش باغا ليا، كنت باغا للزوج ديالي، لان كيخوالي الشعر من القدام، من هادوك الخويات اللي كيكونوا عند الرجال في القدام تما بقى كيخوالي الشعر. وقلت صافي، قلت هاني نشري ليه وغادي يجربو، لانه هو من النوع اللي ما كيبغيش يدير دوك الوصفات ديال، يعني يدير شي زيت ولا شي حاجة. راكم عارفين الرجال داكشي خليوه للنساء، هما يقدروا يديروا الماسكات وديك الشيء. حنا لا، ما كان الرجال زعما ما كيبغيوش يديروا دوك الوصفات. كما قلت لكم بعد ما شكروا لي الصديقات ديالي هاد الدواء هذا، المهم خديته تقريبا داير شي، المهم ما عقلاش مزيان، واقيلا شي 12 اورو هكاك. خديته في pharmacien ياكو، هانتوما كتشوفوا فيه شحال فيه، 225 مليلتر. المهم تقريبا دوز شهر تقريبا، لان قلت لك عنده واهي فراغات هنايا فين كيبدا الشعر، تما فين عنده فراغات، يعني كيستعملوها لديك البلاصة. وكيعطوك مع واحد اش كيقولوا ليها، واحد التوبو باش كتهزو داك السائل باش كديروه في الراس ديالكم، يعني في الشعر ديالكم. هو دوز ليه شهر، كان كيديرو جوج مرات في النهار، هو خصو يدار جوج مرات في النهار. راه كاتبينها واقيلا حتى هنا، بلا تنقلب لكم، ها هي dos veces al día. المهم كيدار هنا كتبين راه مزيان حتى هانتوما تساقط الشعر مزيان، كيقوي الشعر اللي ضعيف كيقويه، ومزيان حتى القشرة. المهم انا كنعاني من قشرة ديال الراس، وجربت واحد النهار وبقى كياكلني، وقالت لي لطيفة normal، لطيفة وحسن قالوا لي normal ملي كيكون عندك الجلدة ديال الشعر، يعني الجلدة ديال الراس كتكون فيها القشرة كيبقى ياكلك شوية. المهم جربتها واحد الخطرة وما كملتوش معها، ما كنساليش حتى العكس فيا شوية العكس. المهم هو اللي جربوه كملوا، يعني استعملوا جوج مرات في النهار، قلت لك تقريبا دا لي شهر، هاد القرعة دات لي شهر. المهم الصراحة كاينه نتيجة، الصراحة كاينه نتيجة والله العظيم. وكنشكر لطيفة وحسنه من هذا المنبر هذا، لانهم وراوني هذا الدواء، وبانهم يعني عندهم مصداقية في قناة ديالهم، اي حاجة كيقولوها صحيحه. المهم الصراحة زوين، بدا كينبت ليه هنا الشعر، كينبت هكا صغيور الشعر، بدا كيتقوى ليه داك اللي عنده في القدام. المهم كاينه نتيجة، حتى هو قالها لي، قال لي الحمد لله كاينه نتيجة. donc انا ملي مشيت رجعت باش نشري واحد اخر، هو فاش كنت شريت هذا كنت شريته في pharmacien ديال الكامبو، يعني في ال centre commercial. وفاش قال لي راه تقادا ليا، بغيت نمشي نشري ليه انا راسي، تكلفت بانني نشري. مشيت عند واحد مولات هنايا الصيدلية كنعرفها، يعني في ال village ديالي كتعرفني وكنعرفها. صافي شافتني قلت لها عطيني هذا، قالت لي لمن بغيتي، عاودت ليها قالت لي كاين واحد حسن منه. و déjà هذاك اللي قالت لي احسن منه تا هو سامعه عليه وشايفه عليه فيديوهات. المهم انا نشاركو معكم دابا، هو غلا منه طبعا. المهم خديتو ليه وها هو دابا حبس هذا وبدا كيدير الاخر. انا نوريه لكم دابا، ولكن مازال ما كملوش لانني خديت ليه 4 ديال فيه هذا 4 ديال القريعات. هو هذا لاكوبين اللي سميتو، هو فيه 4 ديال القريعات. كاين كتباع فيه ديال واحد القريعه، ولكن انا خديت ديال 4 ديال القريعات باش كيجي اقتصادي في الثمن. هي هذه القريعه شحال مليلتر؟ انا نرد عليكم دابا، وقيله 50 مليلتر. ماشي واقيلا زغورو 50 مليلتر. هو زايد على الاخر في الثمن. وهذا قالت لي مولات pharmacien لدرجة ان لا كنتي كديري لشعرك وطاح لك شوية على وجهك ديال هذا السائل كينوض لك الشعر في وجهك. هادشي قالت لي هي، قالت لي لدرجة القوة ديال باش كيقوي الشعر وباش كينوض الشعر، لا طاح لك شوية على وجهك كينوض لك الشعر. هي قالت لي هادشي، قالت لي عندك يطيح على الوجه ولا يطيح على الحجبان ولا على السنطيحه ولا راه ينوض الشعر. هادشي قالت لي هي. وصراحة جبتو راه كيستعملوا دابا، راه مازال ما كملوش لان باقي لي 3 ديال القرعات. من غادي يكملوا ان شاء الله غنشارك معكم فيديو نقول لكم كيفاش جاه، لانني ما كيعجبنيش نشد ال produit ونهضر عليه وانا ما مجرباش، لانني بحال كنتفلى على راسي وكنتفلى عليكم. صافي. المهم خديتو الثمن ديالو واقيلا 25 اورو، ولكن فيه 4 القرعات. وتا هو طريقه الاستعمال ديالو بحالو بحال هذا، يعني هذا لا درتو ما كدوشو ما والو، لانه هو بحال alcool وفيه نيت l'alcool. راه كاتبينها هنايا بحال هما تقريبا نفس السائل تقريبا، راه ياك مكتوبة في ال ingredients مكتوب alcool. المهم هو فيه بحال الريحة ديال l'alcool، ولكن ما كيدير والو، يعني واخا خليتيه ونعستي به وفقتي به ما خصكش تغسلو، كديرو في شعرك وصافي. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انه يعجبكم، لان نتوما كتعرفوا في هذه الفترة ديال العام كيتساقط الشعر بزاف. المهم نتمنى يكون عجبكم الفيديو تستافدوا منه وتجربوا حتى نتوما هاد les produits، خصوصا الاول اللي هضرت عليه هذاك مجرب، يعني راه مزيان على ضمانتي انا. وان شاء الله نتمنى تجربوه. شكرا لكم بزاف على المتابعة ديالكم. الناس اللي جداد في القناة مرحبا بكم والف مرحبا. الى عجبكم طبعا الفيديو ديروا j'aime، ما تنساوش partager، وما تنساوش خليو لي التعاليق ديالكم. شكرا لكم على حسن المتابعة والى اللقاء.